الحاج السلام عليكم. السلام. كي راك داير الحاج؟ راك مليح؟ راك مليح غاية؟ غاية؟ الحمد لله. ريح. لا باس لا باس الحمد لله. ريح. هاي تبرد الحية شوية. تبرد الحية. صيي هاي كسر الحال. هاو الحمى طروشنا. طروشنا الحمى طروشنا. كي راهي داير كاش حكايات كاش جديد. دار اليوم جيتك على واحد الامر الحاج. حاول. جيتك على واحد القضية الحاج. ونعرفك بلي انت يا زعيم الحاج، وقالوا لي صحابك هما اللي قالوا لي الحاج هذاك زعيم وارقص، قالوا لي نعرفهم من بكري، قالوا لي هذاك مولا كلمة ومولا نيف ويدير الخير. وين صحابي هذو شفتهم انت؟ او صحابك تاع بكري اللي كانوا يدوروا معاك. ها تعرفهم؟ ها ونعرفهم انايا. ها كاع صحابي كاع ماتوا. كاين اللي مازالوا حيينه يشهدوا واحد وجوج ما ينقضبوش. جيتك على واحد القضية الحاج، واحد راه عنده عارف راه عنده واحد راه عنده واحد المسوكيه الحاج، راهي على ميلاد. الله يزيد والله يزيد. هذه affaire ما ضيعهاليش، نقول لك حاجة. انت تقول لي واحد عنده مسوكيه. عنده مسوكيه راهي على ميلاد بيبيعها الحاج. هي ها بني الله يسهل. انايا بعدك بالك نتايا تسلفني شوية دراهم ونشريها عليه، ما نخليهاش تضيع هذه الحاج. انا قلت الحاج ما نخليهاش تضيع هذه، قلت يسلفني شوية دراهم. ايه بي ديرها. بين نديرها انايا، قلت انايا ماشي بزاف 50 مليون. الله اكبر. ماشي غالية الحاج 50 مليون. 50 مليون جاتك بزاف انت. ها كي بقرا 50 مليون. ها ما خايف مني الحاج انايا. ها 50 مليون ها سلفني 50 مليون، وقف معايا غير هذه الوقفة الحاج، عمرك ما وقفت معايا انت، كل خطره تقول لي نوقف معاك وراني هنا وراني هنا، والخطره نقول الحاج من ذي الخطرة نديروا affaire انا وياه ما نوقف معاك انا يا في خضرة حيه. ها وقف معايا في هذه القضية. ها خاصك 100,000 زيرت فيها ولا حاجة ولا دراهمك على بالك garantie الحاج. دراهمك هو انا راني نقول لك ماشي garantie. لا دراهمك نديرو كما قال لك نديرو ورقة بيناتنا الحاج، باللي الورقة ولاو نديرو زوج شهود. لا لا انا ما عنديش 50 مليون انا وباش نجيب لك 50 باللي دراهمك يولوا لك الحاج. لا الحاج على بالي دي هضره غادي هضره انت راك تشري بصوالح. هو انا نشري بهم ونشري بهم صوالح. عاوني انا ونشري لي بقرة الحاج 50 هو انا نخلي البحال الارض هكا ونروح نشري لي بقرة الحاج. courage نعرفك زعيم وارقص تشري لي بقرة دراهمك يولوا لك الحاج. لا لا هنا ماشي زعيم والله غير يولاو لك دراهمك الحاج. في 50 مليون ما رانيش زعيم ما نعمل. ما عندكش كلمة. لا لا 100,000 200 زعيم. يا ونردهم لك الحاج، البقرة راهي على عينك الحاج. يكبر الوكري في الحاج ونبيعه وندي الفايدة ورد لك دراهمك. ها الله غالب انا ماذا بيا، انا كنت نشري زوج ولا انا بروحي راني ناوي قلت نشري وحده اللي تولي تجيبها هنايا معاك وكا. بارك الله فيك. ها وانا راني باغيها لي. تشريها لي. لا قلت له حيا حيا قال لي بيداوي عينيها وانا نشري، قلت انا نشري وحده نروحي. لا دير والو انت الحاج. وتولي تجيبها انت هنايا معاك. لا دير والو انت الحاج، الدراهم تقعد غير كيما كتموت وتخليهم. ها ولا بنديهم معايا. غير راني نقول لك انايا. لا علاش انا تزير وراك تلاخر ومش راك مأمن فيا والثقة بيناتنا ما راهش كاينه الحاج. شابي نقول لك الحاج. لا ما بقاش الثقة بيناتنا. ها هو كنت مش راك مأمن فيا، قلت لك انا ماشي مأمن فيك. ردهم لك العام الجاي، العام الجاي كيما هذا القيس، حسب العام الجاي كيما هذا القيس. يا ودي انا بغيت على عامل، انا كون عندي وراني طايق، ان شاء الله غير شريتها لك من عندي هكا روح ديها في بدك. من العام الجاي ان شاء الله بربي الا كان ربي زاد في الرزق وجات عاشوره مليحة، والله غير عطيتك شريت بقرة. انا بغيت نزيدك من عندي. ماشي نقول لك اعطيني من عندك، راني نقول لك سلف هذا الدين يتعدى على رقبتي وخلي يوم القيامة نتحاسب به انايا. نردهم لك الحاج العام الجاي. راه قبالي واحد تركتور انايا نعلعو عليها اللي راني شوية ها هو. اودي التركتورات راهم كاينين دروك وراهم يخدموا. لا هو غير واحد تخدم به انت زوج سوايع وتخدم كاع من تكثر تركتور شحال باغي تخدم به التركتور انت؟ تخدم به يومين 3 ايام ومن بعد كاع يعاودوا ما تخدمش فيه شوفان. لا باين ندير شوفان، دير فيه شوفان يخدم يدور. هاي بعيد هكا، هاي نقل بحيه، هاي يحرث. تشري تركتور ويكولي لك وتعشي قضباتك قنطه، هذه راني متاكد منها انايا. وشريت بقرة وماتت. ها غير كيف كيف. انا ردت دراهمك الا ماتت. لا واحد ما يديرش الحسابات. انا ردت لك دراهمك الا ماتت الحاج، انا نردهم لك. انا قلت دير زوج شهود معانا باللي راني عاطي نعنوع دراهم. ما عنديش انا، وكون عندي انا ماذا بيا. التركتور تعرف تشريه ولا تعرف تشريه ولا هاو هذاك ما يتحاسبني انا على صوالحي وين ماشي نحاسبك ولا ما كاين حساب. اي انسان عنده حساب. سلفني الحاج انايا، انا نقول سلفني مانيش نقول لك اودي، انا نقول سلفني 50 مليون بقرة، 50 مليون شري كمشه دم انايا وكمشه لحم ب 50 مليون. خواف رزقه قليل على بها كما قال لك اللي اودي انتم تاع بكري. انا نقول لك الحاج انتم تاع بكري. إيه ما نشع كيفاه ما تزيروا بزاف ديروا الحسابات. نشريها انا وياك بالنص. ما بنادم كيما قال لك خايف. نشريوها بالنص. اه نشريها انا وياك نديروها بالنص. لا انا ما نبغيش واحد يحاسبني ويضل كان يرقب عليا ويقول لي ذيك وذيك وذيك. انا باش انا نعطيك 50 مليون تشريها لروحك. واه نوض روح جيب ذاك غطي ذاك الموتور وروحنا روح غطي ذاك الموتور وروحنا نحضروا عليه. هما تاع بكري اللي لا ها دي هضره انتم خايفين من الفقر وانتم فيها الحاج. هذه دراهم ما يزيدوش دراهمكم والله ما يزيدوا دراهمكم الحاج الا قعدوا غير هما يدوروا. انا نبغي نزيد لك دراهمك ويزيدوا الاخر كاع وما تبغوش الراجل الخدام ثاني. راني باين نخدم على روحي الحاج انا مش راني باين. صح روح غطي ذاك الموتور وروحنا نحضروا عليه. روح يعطيك 50 مليون هي.